بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. في المحاضرة هذه حنتكلم عن مشاكل التنفس أثناء النوم، اللي هو الشخير وتوقف التنفس snoring and sleep apnea، وما يصاحبهم من مشاكل صحية أخرى زي الكارديو بالمونري complications، ومشاكل أخرى اجتماعية اللي هي دايفورس أو أحيانا الطلاق بسبب الشخير والإزعاج أثناء النوم. مهم جدا تعرف المشاكل بتاعت النوم، لأنه الإنسان إذا افترضنا إنه بيعيش 60 سنة حيكون 20 سنة من يوم وهو نايم. طيب، أهداف المحاضرة هذه to know some important definition like snoring and sleep apnea, to know some about sleep physiology and how to assess patients with sleep disordered breathing, and to know something about sleep lab, to know the spectrum of sleep apnea starting from snoring to obstructive sleep apnea, to know some medication for treatment of obstructive sleep apnea, to know CPAP and some surgical procedure to treat obstructive sleep apnea. طيب، قبل ما نعرف السنورنج هو ايش لابد نعرف النورمال بريسنج. النورمال بريسنج هو it is regular، يعني فيه فترة بتاعت inspiration وفيه فترة بتاعت expiration. it is quiet، يعني ما مزعج، هادي. it is effortless، ما فيه مجهود. المريض لا يستخدم الاكسترا respiratory muscle، يعني ما بيستخدم الستيرنوكليدوماستويد ولا يستخدم الانتركوستال muscle for breathing. So what is abnormal breathing؟ طبعا هي مقسمة حسب الاناتوميكال part of the pharynx. الجزء الأعلى هي الفارنكس عبارة عن fibromuscular tube extend from the base of the skull down to the commencement of the esophagus at level of C6. هي مقسمة. الجزء اللي فوق هو the nasopharynx. المشاكل اللي بتحصل في النيزوفارينكس بيسموها ستيرتر. اما المشاكل اللي بتحصل في الجزء الوسط اللي هو اوروفارينكس بيسموها سنورنج، اللي هو الموضوع هذه المحاضرة. اما الجزء اللي تحت فلازم تعرف عنه انه الابنورمال ساوند coming from the hypopharynx اللي هو الجزء الاسفل من الفارينكس. البروبلم اوف بريسنج بيسموها سترايدر يعني due to upper airway obstruction في البوزيشن اوف ذا لارينكس. فلازم تقدر تفرق بينهم الثلاثه. بيهمنا هنا السنورنج. وات از سنورنج؟ سنورنج هو الشخير. abnormal noise sound، abnormal noise or sound produced during sleep، يحدث أثناء النوم due to vibration of redundant or pharyngeal tissues. يعني عندنا ايش الاوروفارنجيال تيشوز المقصوده، واللي هي المين فاكتور فور سنورنج اللي هي السوفت بلد. السوفت بلد بيحصل له ديبوزيشن اوف فات، زي ما بيحصل ديبوزيشن في الابدومين بيحصل ديبوزيشن اوف فات في السوفت بلد، بيبقى ريدندنت. عشان كده بيعمل لنا المزعه بتاعت السنورنج. طيب، الطنج برضو اذا كان بيج طنج especially اذا posterior one third of the tongue اللي هو بيسموه base of the tongue، اذا كان فيه accumulation of fat او اذا كان كبير، او اللاترال وول اللي هي الموجوده فيها التونسل bed of the tonsil، او الموجوده فيها المصل بتاعت السوبيريور كونستريكتور مصل، اذا فيها ديجوز تيشو ديبوزيشن مع الامراض السمنه، هي بتعمل لنا المزله بتاعت الشخير. هذه هي المين فاكتورز او المين اناتوميكال بوزيشن فور سنورنج، اللي هو تاني soft palate, tongue, lateral wall of the pharynx. طيب، الآن اتعرفنا على السنورنج، نمشي للترمينولوجي اللي بعده اللي هو الأبنية. أبنية هو cessation of breathing for 10 seconds، توقف
التنفس أثناء النوم لمدة 10 ثواني. طبعا ده تعريف بسيط جدا جدا. في تعريف أدق وأكثر تفصيلا هنتعرف عليه في نهاية المحاضرة بعد ما نتعرف على شيء اسمه sleep study or polysomnography أو دراسة النوم في معمل النوم. طيب hypopnea partial cessation of breathing اللي هي قفلة جزئية للمسألة بتاعت الاير فلو during sleeping بيسموها hypopnea. يبقى apnea هي أكثر شمولية اللي هي complete block، أما الهايبوبنيا partial block. طيب what is the type of apnea؟ مقسمينها على اثنين، either central يعني المشكلة عندنا فوق في البرين ستيم، something blocking the brain stem. it could be medication مثلا كمثال. واحدة من الميديكيشن اللي هي opioid or morphia. مورفين الناس addicted to morphine إذا البيشنت أخذوا ب high dose or الشخص اللي بيتعاطى المورفين أخذوا بكمية كبيرة ممكن تحصل له سنترال سليب أمنيا. طيب في الحالة دي ما بتكون عنده sign of obstruction، يعني ما بيكون عنده snoring أبنية and arousal، ما بيحصل له كده، لا بيحصل له silent death. دي بهذه الطريقة نقدر نفرق المسألة بتاعت السنترال من البريفرال. طيب نمرة 2 عندنا بريفرال اللي هي obstructive sleep apnea due to upper airway obstruction at the level of the oropharynx mainly اللي هو المنطقة بتاعت السوفت بالت، والمسألة المنطقة بتاعت البيز اوف ذا تانج واللاترال وول اوف ذا فارنكس. طيب هنجي نفرق بيناتهم بصورة أدق في السليب ستدي أو بوليسومنوجرافي أو دراسة المشاكل النوم في معمل النوم. طيب what is apnea index؟ it is number of apnea per hour sleep اللي هو برضو دي واحدة من مخرجات السليب ستدي، يعني بتعلمنا الابنيا اندكس وكيف نقدر نستفيد منه في تشخيص المرض وعلاج المرض. طيب الصورة هذه توضح لنا المنطقة بتاعت الاوبستراكشن اللي هي قلنا the oropharynx اللي هي just behind the oral cavity. الشيء الطبيعي انه البني ادم بيتنفس بانفه. اذا الانف مؤخرة الانف او في الاوروفارينكس في بلوكيتش هيضطر يتنفس بفمه. اذا دخل الفم، اذا دخل التنفس عبر الفم بيعمل تيربulence وبيعمل لنا فايبريشن في السوفت بلد ويحدث الشخير. دي صورة مبسطة لطريقة الشخير، هي مستمدة من فكرة عالم سويسري اسمه بيرنولي. هو عالم اوف ماثماتيك، تخصصه ديناميكية الفلويد. هو بيفترض في القانون بتاعه انه اذا عندنا column of air السرعة بتاعته زادت increase velocity of this air flow، في المنطقة بتاعت الزيادة of velocity بيحصل لنا decrease في البريشر. إذا حصل decrease في البريشر بيحصل collapse في الايروي. هذه هي الفكرة. يبقى عندنا air coming through the nose obstructed at the level of the soft palate وحصل collapse في المنطقة هذه. يعني بالطريقة هذه يحصل السنورينج ويحصل الobstruction of the airway. sleep physiology السيمبل إذا أتى المساء و يعني the dark perceived through the retina، دخل الريتنا الدارك هذا ومشى through the optic nerve، عبر الأوبتيك نيرف هيمشي منطقة الهايبوثالاموس، المنطقة اسمها باينيل بودي. باينيل بودي يفرز لنا هرمون اسمه ميلاتونين. ميلاتونين يبدأ ينقص الهارت بيت، ينقص الريسبيراتوري ريت ويعمل ريلاكسيشن، البيشن يبدأ في النوم. في أذر
other يعني factors like melatonin اللي هم الجابا or gamma aminobutyric acid برضو عنده inhibitory effect وبيوقف عمل بعض الفاكتورز لايك اسيتايكولين، وبيوقف عمل الدوبامين، وبيوقف عمل السيروتونين، لان دي بتشتغل عكسه يعني. هذه فاكتورز كاونتر اكت ذا اكشن اوف ميلاتونين اللي هي مسؤولة عن الراوزل. يبقى الجابا بيشتغل عكسهم and allow sleepiness. في فاكتور ثالث اللي هو الريتيكولار فورميشن، هي مسؤولة عن الراوزل. في بداية السليبنس بيحصل بلوك او شط اوف للريتيكولار فورميشن، والبيشنت بيبدا في السليب. طيب السليب فيسيولوجي عرفوه من وين؟ عرفوه من الاي اي جي اللي هي دراسة كهرباء المخ اثناء السليب ستدي او بوليسومونوجرافي. فمنها عرفوا انه السليب عنده تو فيزز. الفيز الاول اسمه ريم stand for rapid eye movement، بيمثل 20% من الديوريشن اوف سليبنج. والستيج الثاني اسمه نون رابيد اي موفمنت وبيمثل 80% من السليب تايم. الرابيد اي موفمنت اللي هي البيشنت او الشخص النايم اذا بدا ينوم بيحصل جيركي موفمنت اوف ذا اي بيهايند كلوزد اي، ودي بيصاحبها بعض الدريمز او النايت ميرز. بالنسبه للنربد اي موفمنت بيقسموه ل 3 ستيج. ستيج 1 لايت سليب، وستيج 2 انترميديت سليب، وستيج 3 هو الديب سليب. اللايت سليب هو بيحصل فيه مايكلونيك جيرك. البني ادم لما يبدا ينوم بيحصل له dropping of his head like this، اسمها مايكلونيك جيرك. الستيج 2 بيحصل فيه بعض الانكريس في الفريكونسي في الرسمه بتاعت الاي جي، بيفتكروا انها ديو تو ريتيكولار فورميشن سنتر في البرين ستيم، هي تبدا تو اراوز البني ادم، وهي كاونتر اكت باي ميلاتونين زي ما ذكرنا. والبرين ينبه الشخص لا، يقول له لا احنا عاوزين ننوم، والريتيكولار فورميشن تبدا تصحيه، وهذه تحصل لنا انكريس في الفريكونسي ابنورمال فريكونسيز في الاي اي جي. اللي بيهم الستيج الاخير اللي هو ستيج 3، ده يحصل فيه معظم البروبلم اوف سليب، اللي هي منها السليب ووك، يتمشى البني ادم وهو نايم، يمشي من مكان لمكان وهو نايم، والبيد ويتنج اللي هو التبول اللا ارادي في السرير، والنايتس مير برضه بتحصل في الستيج هذا. والمسألة بتاعت السنورينج والسليب أبنية بتحصل في الستيج هذا. طيب السليب سايكل هذه تستمر لمدة 90 دقيقة وتتكرر 3 إلى 4 مرات، وكل ما مر الإفكت في سليبنج بيقل لحد ما البني آدم يصحى بعد تقريبا 6 إلى 8 ساعات. طيب cause of altered sleep. الكوزز كثيرة صراحة في الالترد سليب. ما يهمنا الآن هو سليب ديسوردد بريسنج، هو سبيكترم بادي من السنورينج ومنتهي بالسليب أبنية. وزي ما ذكرنا هو بيتقسم لاثنين، سنترال الكوز بتاعه قد يكون ميديكيشن، وذكرنا مثال له قلنا المورفين in high dose. والobstructive sleep apnea قلنا due to obstruction of the airway at the level of the oropharynx. other cause of altered sleep اللي هي increase arousal by age، كل ما يكبر البني آدم كل ما احتياجه للنوم بيقل وصحيانه بيزيد. وعندنا some neurological disease like narcolepsy، periodic limb movement and primary insomnia. طيب cause of obstructive sleep قلنا زي ما ذكرنا في البداية عنده مين فاكتور اللي هو مين كوز، يعني الاوبستراكشن موجود في الاوروفارينكس.
لكن ممكن الأوبستراكشن يكون في other areas like the nose and nasopharynx. إذا حصل obstruction في الأرياز هذه بيسموها contributing factor for obstruction that lead to snoring. يعني هي أشياء غير أساسية. المعلومة هذه مهمة في نوعية العلاج. يعني إذا كان أو طريقة العلاج، يعني إذا كان المشكلة عندنا بروبلم في النوز، إذا عالجت البيشنت من البروبلم بتاعت النوز ده ما يعني اختفاء الشخير. فالبيشنت لازم يكون عارف المعلومة هذه، ولازم تكلموا المعلومة، لازم تملكوا هذه المعلومة قبل ما تتدخل جراحيا، إنه إذا كان عندك مشكلة في النوز هي this is not the main factor of snoring، وبعد العملية قد ما يتحسن السنورنج وما تتحسن السليب أبنية. طيب المريض حيزعلك يقول لك ليش تبغى تسوي عملية؟ تقول له لأنه الأوبستراكشن الحاصل في النوز هذا it impedes the action of treatment اللي هي السباب. يعني احنا لو عاوزين نعالج المريض هذا بالسباب يفضل انه النوز والنيزوفارينكس تكون بيتنت عشان تكون السباب هذه افكتيف. المشاكل بتاعت النوز كثيرة، منها الديفيتد نيزل سبتم اللي هي انحراف الحاجز الأنفي زي ما في الصورة في اليسار، والصورة في النص هذه نيزل بوليب. نيزل بوليب is herniated nasal mucosa because of infection or allergy. والصورة اللي يمين هذه patient with nasal packing. النيزل باكينج بيتعامل للبستاكسيس، فإذا كان في nasal باكينج في النوز هذه بيسبب لنا السنورنج، لكن بيريودك بمجرد ما نشيل الباكين السنورنج هيخف. طيب causes of obstructive sleep apnea بالنسبة للأطفال mainly adenoid and tonsil enlargement زي ما شايفين في الصورة اللي فوق هذه. الطفلة هذه عندها adenoid facius اللي عندها open mouth وعندها snoring. لو عملت لها examination حتلقى large tonsil large adenoid وبيج tonsil. فهم ديل بيستفيدوا من الجراحات بتاعت اللوز واللوز الثالثة. بمجرد ما يخرج الطفل من العملية إذا كان عنده سنورنج وobstructive sleep apnea بيحصل له ريليف كومبليتلي للسيمتومز والساين. أما الأدلت يعني قد تحصل له improvement وقد ما تحصل improvement على اللونج تيرم. يعني بيقولوا إنه الشورت تيرم يعني أقل من 5 سنوات، 2 أو 3 سنوات، البيشنت بيستفيد من الجراحات هذه. أما اللونج تيرم يعني بعد 5 سنوات قد ما يستفيد من العمليات هذه، والشخير يكون موجود والعملية بتكون غير مرضية بالنسبة له، وبيفتكروا إنه السبب بتاع المسألة هذه لأنه ستيل في morbidity اللي هي with obesity، أو البيشنت عنده pharyngeal muscle low tone، يعني التون بتاع الفرنجيال muscle weak، فقد ما يستفيد من الجراحات هذه بعد ال5 سنوات. طيب نرجع للكوزيس. قلنا ماكروجلوسا اللي هي اللسان الكبير، مايكروجنيزيا اللي الفك الأسفل الصغير زي ما بنجدها في الحالات بتاعت البين روبن سندروم. الصورة اللي تحت هذه بتمثل بين روبن سندروم. طبعا الكوزز كثيرة للسنورنج اند obstructive sleep apnea. ممكن تكون تيومر في البيز اوف ذا تنج، ممكن تكون تيومر في اللاترال pharyngeal wall like the tail of the parotid tumor. طيب الاوبجكتيف بتاعتنا في الاسسمنت 2. نمرة 1 تلوكيت السايت، وعندنا انفستيجيشن معينة تلوكيت السايت. ونمرة 2 نتأكد انه في ابنية ولا ما في، و to categorize the apnea to central and
peripheral obstructive sleep apnea. ونقدر نحدد السيفيريتي اوف apnea، هل هي mild or severe، لانه هذه تحدد لنا العلاج لاحقا. طيب obstructive sleep apnea symptoms، السيمتومز تتاخذ من البيشنت وتتاخذ من البارتنر واحيانا من الكويركر. طيب البارتنر حيجي يقول لك المريض هذا بيشتكي من سنورينج، شخير عالي، ابنيه، توقف للتنفس اثناء النوم، الراوزل، صحيان. هذه سايكل، يعني البيشنت بيكون في السايكل هذه، يبدا بالسنورينج وابنيه، توقف للتنفس، الراوزل، سنورينج، ابنيه، الراوزل خلال ساعه النوم. طيب هذه increase in lying supine، بمجرد ما البيشنت ياخذ السوباين بوزيشن اللي السنورينج هذا يزيد. ليش؟ لانه البيز اوف ذا تانج will obstruct the airway. طيب ليش تحصل الراوزل بعد الابنيه؟ لانه المساله بتاعت البريسنج directed by high level of carbon dioxide in the blood. فلما يزيد الكربون دايوكسيد بيحصل الراوزل بعد الابنيه عشان البيشنت يبدا يتنفس. طيب المساله هذه كرونيك، المساله بتاعت السليب ابنيه هذه كرونيك. كل ما مر البيشنت السي او 2 ليفل بيعلى عشان يقدر يتنفس بعد الابنيه. طيب كل ما مره السي او بيرتفع، كل ما مره السي او بيرتفع لحد ما يصل مرحله يصير ما عاد يرتفع، يصير في داون ريجوليشن. المرحله هذه اذا حصلت ممكن يحصل sudden death اثناء النوم. طيب البيشنت هيجينا بهايبرسومنيا اللي هي النعاس اثناء اليوم، وبيجينا بمورنينج هيدك ويعني صداع، وبيجينا بلوس اوف كونسنتريشن ما مركز، وبيجينا بنوكتيرنال انيوريسيس اللي هو التبول اللا ارادي اثناء النوم. يفسروه بيقولوا انه الهايبوكسيا المصاحبه للابنيه هذه بتعمل ريلاكسيشن في اليوريثرا وبتعمل الويتنج هذا. امبوتنس بيفسروه بيقولوا انه هايبوكسيا بتعمل the blood will be directed to the core of the body. يعني during hypoxia البلد بيحصل لها accumulation في البرين وفي الهارت في اللنج، يبقى بيحصل لنا في البريفرال اورجان ايش، والبريفرال بارت اوف ذا بودي بيحصل فازو كونستريكشن، عشان كده بيحصل لنا المساله بتاعت الامبوتنس. والفازو كونستريكشن هذا بيعمل لنا احيانا هايبرتنشن، دي واحده من الكومبليكيشن والاعراض المصاحبه للمساله بتاعت السليب ابنيا. ويت جين، البيشنت بيجينا بويت جين. ليش؟ لانه هي دي واحده من مسببات السليب ابنيا، زياده الوزن، زياده الفات في الجسم. طبعا اذا زاد الفات في الابدومين وفي التشست هيزيد برضه في الاغشيه الرخوه اللي هي زي السوفت بلد والبيز اوف ذا تانج واللاترال وول اوف ذا فارنكس، ويعمل لنا المساله بتاعت السنورينج والسليب ابنيا. الكحول والعياذ بالله هو بيعمل loss of muscle tone، عشان كده بيعمل لنا المساله بتاعت الobstructive sleep apnea. drug intake اللي هي like some medication ممكن تعمل لنا snoring like benzodiazepine، وsome medication ممكن تعمل even apnea like opioid اللي هي المورفين in high dose can lead to central sleep apnea. طيب coexisting medical condition like hypertension اللي هي واحدة من complication of obstructive sleep apnea. طيب الساين، البيشنت هذا اوبيز، البودي ماس اندكس بتاعه more than 30، body mass index more than 30 اللي هو مربع الطول على الوزن.
طيب إذا عملت الاسسمنت للنوز قد تلقى بعض المشاكل اللي هي تربينيت هايبوتروفي because of rhinitis. rhinitis ممكن يكون سببها infection or allergy. طيب إذا فتحت الماوس هتلقى فيه variation في السوفت بالت واليوفيولا. اللينكس اوف ذا سوفت بالت اند يوفيولا ممكن تكون عادية وممكن تكون طويلة. هذه قسموها لكلاسز من كلاس 1 لكلاس 4. قسموها بجريد اسمه ملامباتي اور فريدمان كلاسيفيكيشن سيستم. assessment of craniofacial abnormality قلنا البيشن اللي عندهم سمول جوز ريتروكنيزيا والبيك تانج يسموهم بيرروبين سندروم، والبيشن اللي عندهم اكروميجالي برضه بيكون عندهم مشكله بتاعت بيك تونسل سوري بيك تانج قد يسببوا لهم المجله بتاعت البريسنج هذه. طيب بيرفورم نيزل اندوسكوبي يوز مولر مانوفر. مولر مانوفر هذه عكس فالزابا مانوفر. فالزابا مانوفر you close your nose and your mouth and you push air out while you close your nose and mouth. هذه بيسموها فالزابا مانوفر. اما مولر مانوفر you close your nose and mouth and you suck air in كأنك بتعمل inspiration. فأثناء الحركة هذه إذا كان في redundancy في السوفت بلد أو في الطنج أو في اللاترال وول بتلاحظ لها متى؟ إذا كان عندك اندوسكوب موجود في النيزوفارينكس في نفس اللحظة هذه. هنيجي نشوف شكلها كيف في واحدة من السلايدز. طيب إذا ما استفدت من المولر مانوفر وقررت إنه تدخل العيان ده فور سيرجري لابد تعمل شيء اسمه دايز stand for drug induced sleep study اللي هو البيشنت بيتدخلوا غرفة العمليات تعطيه سيديشن ممكن يكون ب سيوبينتال أو كتامين. يبدأ في النوم البيشنت وانت ابلاين اندوسكوب داخل الفارنكس يبدأ ينوم. بمجرد ما يبدأ يشخر تبدأ تلاحظ للاريا اللي حاصل فيها كولابس. during that you have to watch the pulse oximetry عشان تشوف الاكسجين ساتوريشن نقص. هل هو نقص بنفس المستوى النقص فيه في السليب لاب ولا اقل من المستوى ولا اعلى من المستوى؟ اذا كان المستوى بتاع الاكسجين ساتوريشن في الدايس هذه وصل الاكسجين ساتوريشن في السليب ستادي بعدها تبدا تلاحظ للاغشيه الرخوه هذه السوفت بالت والطنج ايش اللي حصل فيه كولابس. حصل في السوفت بالت ولا حصل في الطنج ولا حصل في اللاترال وول عشان تحدد نوع السيرجري اللي هتعملها لاحقا. ملامباتي جريد اتكلمنا عنه. هو بيحدد لك الليفل او بيحدد لك اللينكس اوف سوفت بالت اند يوفيلا. كلاس 1 نورمال، كلاس 3 and 4 abnormal. إذا وجدت كلاس 3 و 4 this بيديك suspicion لأنه البيشنت ده عنده obstructive sleep apnea. باي ذا واي هو الملمباتي هذا مهم مع ناس التخدير لأنه بيحدد لهم البيشنت ده عنده difficult intubation or not. طيب الصورة اللي على اليسار هذه تكلمنا عنها قلنا اسمها مولر مانوفر. الدكتور داخل بنيزوفارنجسكوب في النوز وفي النيزوفارينكس والطبيب هذا هيسأل البيشنت to close his nose and the oral and the mouth and to breathe in عشان يعمل المولر مانوفر. والطبيب through the endoscope will locate the sign of obstruction. الصورة الثانية فيها البيشنت هذه يعني بيعملوا لها الاختبار هذا اسمه راينو مانومتري. بيعطوها بريشر ثرو ذا نوز والبريشر هذا منه بيقدروا يحددوا السايت اوف اوبستراكشن في النوز والنيزوفارينكس. طيب اتكلمنا عن الانفستيجيشن الاولى اللي هذه اتكلمنا عنها تو لوكيت ذا سايت اوف اوبستراكشن. بيتحدد لنا وين السايت اوف اوبستراكشن، هل هو موجود في السوفت بلد في الطنج بيز ولا موجود في اللاترال وول. الان الانفستيجيشن القادم هذا to detect whether there is apnea and what is the type of apnea
and what is the severity of apnea. طيب الاختبارات هذه بتتم في الكلينيك، سليب كلينيك. المريض بيجي داخل السليب كلينيك وبيجي معاه البارتنر اور كو وركر، ويبدو يعبوا استبيان. الاستبيان هذا فيه نقاط، النقاط هذه بنطلع منها بسكور. طيب النقاط هذه فيها مواضيع، واحدة من المواضيع as example بتسأل المريض هل انت بتشخر اثناء بتنوم، يعني اثناء وانت جالس، هل انت بتنوم ويحصل لك الشخير هذا اثناء ما انت بتقرا مثلا في مجلة او بتطالع في الموبايل او التي في، او انت بتنوم اثناء ما بتتكلم مع الكويركر. من النقاط هذه نعمل سكور. السكور هذا اذا لقينا النقاط من 0 ل 10 از نورمال، من 10 ل 15 از سليبي. الان هنا ما عندنا مشاكل، العلاج بتاعهم فيري ايزي. اما المشاكل تبدا من 15 ل 20 and above 20 دول عندهم هاي ريسك اوف ابنيا. واذا كان particularly الايبورس سليب كوستينير السكور وصل مور ذان 12، خلاص نحن نقول البيشنت this patient is candidate for sleep study or polysomnography، عشان نحدد الابنيه هي موجوده، وعشان نحدد انه السيفيريتي بتاعتها قد ايش، وعشان نحدد هل هي سنتر للسليب ابنيه، لانه علاجها مختلف من الاوبستراكتيف سليب ابنيه. طيب نحن عملنا خلاص الكويستشنير عبيناه، ولقينا البيشنت هذا عنده هاي ريسك ولا ريسك فور سليب ابنيا. حنعمل له حاجه اسمها سليب ستادي اور بوليسومنوجرافي. زي ما شايفين في الصوره، السليب لاب هو عباره عن غرفه وفيها سرير. المريض بيجي في الغرفه هذه ينام لمده ساعه. يعني هي لانها كوست افكتيف. اما اذا عاوز تشوف الدراسه الاوتكم بتاع الدراسه هذه في خلال 8 ساعات، تضرب to multiply the event in 1 hour by 8. طيب في خلال الساعه هذه هيحصل ايش؟ زي ما شايفين البيشنت هذا لاين supine و connected to different electrode و different equipment، ومربوط حزام في الكست ومربوط حزام في الابدومين. الفكرة هذه كلها عشان نطلع بانه هل في ابنية او ما في، ونتاكد من الليفل، هنتاكد من السيفيريتي ونعرف انها obstructed or central apnea. طيب بعد الساعة هذه تكتمل، عندنا 8 اشياء لازم نعلق عليها. طيب الثمانية اشياء هذه ايش؟ اللي هي الشيء المهم فيها انه تعرف انه through the oxygen saturation level هل في ابنية or not. اذا كان في ابنية الاكسجين ساتوريشن ريت هيقل. طيب النيزل اير فلو زي ما شفنا في الصورة اللي فاتت، البيشنت بيخط له اجهزة في النوز وفي الاورال كافيتي عشان يقيس السرعة بتاعت تدفق الهواء داخل الفارنكس. طيب إذا التدفق كان فيه obstruction، complete obstruction بيسموه أبنية. إذا كان التدفق الهواء through the nose and the oral cavity فيه partial block بيسموه hypopnea. طيب الchest movement والabdominal movement هذه بيلاحظوا لها من خلال حزام مربوط في الكست والابدومين. إذا الحزام يتحرك بصورة قوية معناها البيشنت عنده difficulty of breathing، معناه he is using his accessory muscle of respiration اللي هي intercostal muscle، يبقى عنده obstruction معناها this is obstructive sleep apnea. هذه هي النقطة اللي بتفرز لنا، النقطة اللي بتحدد لنا إنه البيشنت هذا عنده obstructive or central sleep apnea.
تخطيط الدماغ مهم وتخطيط القلب مهم، واللاود اوف سنورينج يعني الحديث الحديث الطبيعي زي كلامي أنا في المحاضرة هذه من 40 ل 60 ديسبل تقريبا or less than this. بالنسبة للشخير وجدوا إنه أعلى شخير تم تسجيله هو كان 40 ديسبل. المهم تعرف اللاودنس بتاع الشخير لأنه it indicates the severity of snoring and obstructive sleep apnea. واخر شيء اللي هو measurement of the eye movement اللي هي دي بتحدد لنا ان احنا في which level من السليب، هل هو في الرابid اي موفمنت ولا في النون رابid اي موفمنت. طيب انتهينا من السليب ستدي هي ستاند فور ايش؟ بوليسومنوجرافي. بولي معناها عده اشياء اللي هي ذكرناها هذه الحزام والنيزل فلو وسومونو معناها نوم، جرافي جراف. يبقى بنهاية السليب ستدي البيشنت هيجيك بجراف ل8 أشياء تاخدها انت وتقراها، ومنها تطلع الابنيا هايبوبنيا اندكس. طيب الابنيا هايبوبنيا اندكس منه بنحدد السيفيريتي اوف ابنيا، هل هي مايلد اور سيفير، لانه بعدها بنحدد العلاج. طيب في بداية المحاضرة قلنا انه التعريف بتاع الابنيا ما دقيق، لكن هنا ادق، اللي هو التعريف كالاتي: ابنيا is cessation of breathing for longer than 10 seconds, decrease in the air flow by 80%. الاير فلو اللي هو الجهاز الصغير الموضوع على الانف، اذا كان فيه obstruction بنسبة 80% this is apnea. اذا كان obstruction في الاير فلو 30 to 50 this is hypopnea. طيب كده انتهينا من السليب ستدي وانتهينا من الاوت كم. قلنا نعرف الابنيا هايبوبنيا اندكس. اذا كانت الابنيا هايبوبنيا اندكس less than 5 this is normal in the adult. In the adult normal to have 5 event. يعني في الادلت اذا حصلت له ابنيا اور هايبوبنيا لعدد 5 مرات اثناء النوم هذا طبيعي. اما الاطفال لا، هذا ما طبيعي. طيب اذا حصلت 5 event of apnea or hypopnea الى 14 this is mild sleep disordered breathing، وهذا علاجهم easy. It doesn't require surgery. اما اذا كان الابنيا هايبوبنيا index more than 30 this is severe sleep disordered breathing. وافضل علاج للناس في المرحله هذه في السيفير sleep disordered breathing هو سيباب. هنيجي نتكلم عنه. السيباب هذا افضل تريتمنت موداليتي بالنسبه للسيفير فورم اوف sleep disordered breathing، والاوتكم بتاعه فيري جود والبيشنت بيتحسن. اذا ما تحسن بالسيباب الخيار الاخير هو السيرجريز، واحيانا بيعملوا سيرجريز وتاني البيشنت بيرجع يستعمل السيباب. السيرجريز الاوتكم بتاعتها زي ما ذكرنا انه غير مرضيه بعد ال5 سنوات. اوتكم اوف سليب ستدي هنطلع بايش؟ هنطلع بانه هل في ابنيه ولا لا، هنطلع بانه هل it is obstructive or central sleep apnea، و it guide us for the treatment modality. طيب sleep disordered breathing spectrum هو عبارة عن spectrum بيبدأ من السنورينج والسيفير فورم اللي هو الاوبستركتيف سليب ابنيا زي ما موجودة في السلايد هذه. بيهمنا جدا نعرف الاوبستركتيف سليب ابنيا سندروم. الديفينيشن: البيشنت بيكون عنده سنورينج وعنده ابنيا يشخر الليل كله ويتقفل التنفس، وعنده دي تايم سليبنس النهار يكون نعسان ما يقدر يؤدي وظيفته بالنهار من شغله كده.
اي دبل اس اللي هي ايبورس سكور بتاعه more than 15 عنده ريسك اوف ابنيا. often markedly obese الوزن البودي ماس اندكس more than 30. عنده morning headache يشكي من memory problems ما نايم الليل كله عشان كده بتحصل له المشاكل هذه. mood alternation هو البيشنت هذا بيحصل له snoring ابنيا الراوزل snoring ابنيا الراوزل فبيجيه احساس انه ممكن يموت في اي لحظه عشان كده بيحصل له depression and mood alternation. طيب بالنسبه لهم ناس السندروم هذه عندهم الابنيا هايبوبنيا اندكس more than 5. طيب السندروم هذا associated with another syndrome اسمه بيكويك or بيكويكين syndrome. بيكويكين syndrome is composed of obstructive sleep apnea syndrome plus cardiopulmonary manifestation. طيب علاج السليب disordered breathing إذا كانت mild form or severe لازم نبدأ بالويت لوس. الويت لوس هو أهم شيء لأنه إحنا عندنا تراكم في الأبدومينال ماسل وفي الكست وعندنا تراكم للفات في الأوروفارينكس في الصف بلد وفي اللاترال وول اوف ذا فارينكس. لازم نعالج الويت عشان نعالج المسألة بتاعت الاوبستركتيف سليب ابنيا. ستوب سموكينج افويد الكحول اور ستوب الكحول لانه بيعمل muscle loss of muscle tone وتريد any associated rhinitis nasal steroid. طيب اذا كانت mild obstructive sleep apnea قلنا ما بتحتاج جراحة بتحتاج بعض الادوات الصغيرة اللي هي ممكن تساعد العيان في البريسنج اللي هي لايك نيزوفنت في الصورة اليمين اللي فوق وحاجة اسمها اورال ابلينسيس اللي هي some devices بتركب بين اللور جو واللور جو والابر جو. الفكرة انها protrude the jaw forward اللور جو. اذا اللور جو مشى قدام هيسحب معاه الطنج قدام forward بيتحسن البريسنج. طيب البيست طيب اوكي. طيب in the obstructive sleep apnea syndrome اذا كانت سيفير العلاج بتاعها سيباب stand for continuous positive airway pressure. السباب هذا جهاز بيكون بجانب المريض وعنده فيس ماسك بيركب على النوز والفيس. هو بيعطينا بريشر اوف اير. الاير جاي من وين؟ جاي من الروم تمبريتشر. يعني ما فيه اي ميديكيشن ما فيه اكسجين ما فيه اي شيء. الفكره انه air under pressure to overcome the collapsed air عشان يفتح الاير واي. طيب مشكلته انه continuous يعني ما بيعطي المريض فرصه انه يتنفس يعمل اكسبيريشن. فصنعوا بدله حاجه اسمها باي باب لانه افضل منه بيعطينا فرصه انه البيشنت يحصل له اكسبيريشن. المريض بيحصل له ديبندنس على الجهاز هذا لازم يكون معاه في سفر وترحاله. وعنده كومبليكيشن هذا السباب اللي هو ممكن يعمل لنا دراي ماوس راينايتس ابستاكسيس وات نيد موتيفيشن. ما كل المرضى بيتقبلوا هذا الجهاز لانه عدد الساعات في التريتمنت طويله. يعني احنا عاوزين المريض يستخدمه 4 ل5 ساعات لمده 5 ايام في الاسبوع. 4 ل5 ساعات لمده 5 ايام في الاسبوع عشان ما يحصل له كومبليكيشن like cardiopulmonary disease. طيب السيرجريز فور سيفير كيس. البيشنت ده عنده مشكله في السوفت بلد واليوفيلا واللاترال وول اللي هو فيه التونسل. فاذا عملت له سيرجري في السوفت بلد واليوفيلا والتونسل هو حيستفيد. اللي هي العمليه هذه اسمها يو تريبل بي بتتعامل with ordinary surgery or ليزر اسمه لاوب. بالنسبه للاطفال قلنا بنعمل لهم ادينوتونسيلوكتومي وبيستفيدوا منها جدا. وعندنا نيزل سيرجري هنشوفها
في السلايد اللي قادمه. النيزل سيرجري اللي هي بنعمل اكسيشن للانفيريور تربينيت، لانه قلنا اذا حاصل هايبوتروفي بيعمل لنا اوبستراكشن، بيسموها ريدكشن اوف نيزل انفيريور نيزل تربينيت، او النيزل سبتم اذا كان فيه ديفيشن بنعمل له كوركشن، ايزر تعمل تصحيح with submucous resection of nasal septum، او بتعمل جراحه تصحيحيه تجميليه للنيزل سبتم اللي هي بسموها سيبتوبلاستي. طيب احنا اتكلمنا عن الطنج، قلنا الطنج هو بيج. الطنج اذا كان بيج، البيز اوف ذا طنج بيعملوا فيه دي بالكينج في الميديال بورشن اوف ذا طنج، بيسموها ميديال لاين جلوسوكتومي. بيستفيدوا منها الناس اللي عندهم مايكروجلوسا، اللي هم زي الناس البيروبين وناس الاكروميجالي. طيب احيانا بتعمل جراحه في اللور مانديبل، بالذات الناس اللي عندهم مايكروجنيزيا بيستفيدوا منها جدا. يعني بيقولوا دي من افضل الجراحات في الشخير، اللي هي المانديبولار ادفانسمنت. سيمبولي تعمل فراكشر بايلاترالي في اللور جو، والاريا السبيس هذا تضع فيه جرافت من بون مثلا من other side to wedge it between the two end of fracture. الفكرة انه to pull the jaw forward. If you pull the jaw forward you will pull the tongue forward، والتنفس بيتحسن والobstruction هيختفي. طيب إذا patient obese short neck وما يتحسن من المسألة بتاعت السباب، وعملت له جراحة وما تحسن لسه، وعنده كومبليكيشن كارديو بالمونري ديسيز، آخر خيار هو نعمل له تراكيوستومي. ايش التراكيوستومي؟ تراكيوستومي is an operative surgical procedure performed at the anterior tracheal wall to bypass an obstructed airway، وحيستفيد جدا من التراكيوستومي هذه. طيب كومبليكيشن اضطرنا لها في خلال المحاضرة اللي هي كارديو بالمونري ديسيز، وديبريشن، ودايفورس اللي هو الطلاق، وبيحصل لهم حوادث. البيشن ما نام كويس بالليل، اثناء النوم اثناء النهار بيكون عنده نعاس، ممكن يحصل له حوادث. الكلام هذا ظاهر في برضه في العمال اللي بيشتغلوا على الماكينات، ما نام بالليل كويس، اثناء شغله مع الماكينه ممكن يحصل له انجري. وصدن ديس ذكرناه في بدايه المحاضره.